بان الكحه وسيله للدفاع مهمه للصحه ديال الانسان. الكحه هي غتخوي لنا لي برونش ديالنا ملي غادي يعمروا بالمخاط او بالتنخيمه اعزكم الله. يعني فيما كنكحبوا كنطلعوا داك المخاط من لي برونش ديالنا وما كيتفاقمش لينا الوضع. دونك حبسناها هنا كاين المشكل. بزاف ديال الامهات اشكنو كيديروا كيمشيو يجريو ملي كيشوفوا الكحه كيشريو السيرويات ولا السيبو القوالب ديال باش يحبسوا الكحه. هنا شنو درنا ان فيت؟ بعض الادويه هم ماشي كلهم كيحبسوا الكحه، في الغالب ما كيحبسوا والو، ولكن بعض منهم كيكونوا مجهدين بزاف كيحبسوا لنا الكحه. ولكن اش درنا هنايا؟ هنا رحنا ان فيت حبسنا العرض وما عالجناش المرض، لان بزاف ديال الامراض فيهم الكحه.